السلام عليكم حبايبي، كيفكم؟ يا رب تكونوا بخير. يوم جديد وحلقة جديدة وفكرة جديدة هاي المرة. اليوم أخذنكم مغامرة وحابين نورجيكم معلومات، فكرة كتير جديدة وأول مرة نعملها هون بالقناة. بما أنه نحن عايشين ببولندا خلينا نحكي لكم معلومات أكتر عن بولندا. وأول المعلومات اللي حنبتدي فيها هي المعلومات الاقتصادية. اللي فيه منكم كتير ما بيعرفوا انه بولندا بلد اقتصادي حاليا وناشئ بامتياز. نحن هلا اوريدي المنطقه السكنيه اللي انا عايش فيها وراي اوريدي مثلكم ما شايفين مجمع بناء مباني جديده. فشو كنت عم بقول لكم، بولندا بلد اقتصادي من الدرجه الاولى بامتياز، تحديدا في السنوات الاخيره، يمكن اخر 10 او 7 سنوات. طيب شو اللي صار في بولندا؟ بولندا بعد ما الدول أو الاتحاد الأوروبي قام، ابتدى كل الدول الأوروبية يستخدموا اليورو. بولندا كانت من الدول اللي مؤخرا فاتت هي والتشيك على الاتحاد الأوروبي، بس إلى اللحظة سواء التشيك سواء بولندا ما زال العملة الخاصة فيهم هي العملة المحلية اللي كانوا بيستخدموها من قبل ما يدخلوا الاتحاد الأوروبي. يعني في بولندا عندك الزلوتي البولندي أو بما معناه زلوتي، كلمة زلوتي تعني ذهبي، هتشيك عندهم الكورونا يلي هي بنسميها الكراون اللي هو التاج تقريبا، الله أعلم هيك تقريبا معناه. بولندا هي بلد اقتصادي كبير. مؤخرا الشركات ونظرا للاستخدام بالعملة المحلية المتواجد هون، فهيدا يعتبر مصدر انفستمنت او استثمار كبير للشركات الاوروبيه والشركات العالميه، انه انت تفتح مقر شركتك بدوله اوروبيه بس تقدر تدفع فيها مبالغ اقل، فانت فعليا هم تدفع بالزلوتي البولندي اللي هو بما يعادل كل $1 حوالي تقريبا more or less اكثر او اقل حوالي 4 زلوتي. فهيدا الشيء بتلاقي بولندا فيها كتير من شركات الاوت سورسنج اللي هي الشركات مثلا جوجل تيجي بتفتح افرع لها هون، مايكروسوفت، فيسبوك، يوتيوب، شركات كتيرة عالمية وكتير كبيرة فتحت افرع لها هون في بولندا. كمان شيء من اللي حتلاقيه منتشر هون كتير اللي هو افرع، وبشكل عام دول اوروبا، يعني اي دولة اوروبا بتروحها ما بتلاقي فيها السوبر ماركتات المحلية بس، بالعكس حتلاقي سوبر ماركتات من جميع دول اوروبا، ممكن تلاقيها كمان من برا اوروبا تيجي تعمل انفستمنت وتفتح هون في اوروبا. مثلا عندك وحده مثل كارفور اللي هي سوبر ماركت فرنسي اعتقد. عندك كمان وحده مثل سوبر ماركت مثل ليدل سوبر ماركت الماني كمان قرر يفتح هون افرع له ويعمل انفستمنت هون في بولندا. كمان عندك سوبر ماركات محليه مثل ليفياتون لما تسمع اسمه اول مره بتفكره فرنسي بس هو شيء سوبر ماركت محل كمان له افرع كثير هون في بولندا. وعندك واحدة من أشهر السوبر ماركتات اللي هي موجودة هون كمان اسمها بدرونكا اللي هي بالبولندي معناها الحيوان هيدا الطائر اللي هو الدعسوقة، الخنفسة الدعسوقة يسموها بالسوري اللي هي الخنفسة. هيدي يعني بتلاقيها أكتر واحدة الأكثر شهرة هون في بولندا. هي برتغالية بس هيدي البدرونكا اصلا هي سوبر ماركت برتغاليه حاليا، بس هي فاوندد او وجدت عن طريق شخص اسمه ماريوش سفيتالسكي. ماريوش سفيتالسكي شخص رجل اعمال مشهور بهيدا بمجاله. هيدا الشخص هو اللي اوجد اصلا مجموعه سوبر ماركتات بدرونكا، بعدين استحوذ عليها شركه برتغاليه اسمها جيرونيمو مارتن. فهلا يعني جيرونيمو مارتن هي الاونر تبع بدرونكا، وبشكل ذكي جدا خلوا الاسم بدرونكا بحيث يتماشى مع رغبه السوق البولندي انه بحبوا المنتجات البولنديه، فخلوا الاسم بدرونكا. ومشان هيك يعني بتلاقي من اكثر السوبر ماركتات الناجحه هون في بولندا، حتى اسعارهم يعني يعتبر الاكثر قبولا، يعني بتلاقي فيها اسعار كثير من الاحيان بتلاقي ارخص من السوبر ماركتات الثانيه. ونرجع لهيدا الشخص اللي هو الفاوندر تبع سلسله بدرونكا. هيدا الشخص باينته كثير ذكي وقدر يوجد واحده من اشهر سلاسل السوبر ماركتات لتاني مره.
هيدي السوبر ماركت اسمها جابكا. جابكا بالبولندي معناها الضفدع، مشهورة كتير، وين ما بتروح هون بتلاقيها سوبر ماركت كتير صغيرة، بس بكل الشوارع بكل الحارات بتلاقيها سوبر ماركتات صغيرة. والفكرة من هيدي السوبر ماركت اتوجدت سنة 1998 عن طريق ماريوش، وبعدها بكم سنة 2017 تم استحواذ عليها من شركة اسمها CVC تقريبا، كمان شركة استثمار بولندي، فكبرت الأفرع. اللي عملته هيدي الشركة إنه شافت فيه تنافس كتير بالسوق البولندي من السوبر ماركتات الكبيرة، فالسوق البولندي سوق مفتوح، إنه أنت لما بتيجي كسوبر ماركت تقدر تعمل الديل اللي أنت وشطارتك بتوصل معه مع الشركات اللي هي المصدرة أو المصنعة. أنا ممكن أشتري منك البيبسي مثلا ب2 زلوطة، أو خلينا نقول $1، المحل الثاني ممكن يشتري منك $1.50. عرفت شلون؟ أنت وشطارتك بالمفاصلة. طبعا كل ما كان كمية أكبر كل ما فعليا السعر بينزل بالنسبة للمصنع، أو بيعطيك بسعر أقل. السوبر ماركتات الصغيرة بوجود هيدا التضخم أو هدول الحيتان اللي هن السوبر ماركتات الكبيرة مثل كارفور وليدر وسابقا تيسكو اللي هو السوبر ماركت الإنجليزي اللي لسه عن فترة قريبة قفل، فقرروا يعملوا هيدا الاتحاد او هيدا الاستثمار اللي هو انا كشخص بدي افتح محل سوبر ماركت صغير، شو بقدر بعمل؟ كيف بقدر واجه هيدي السوبر ماركتات الكبيره؟ فاجوا قال لك بس نحن نعمل مجموعه، انت بتعطيني نسبه بسيطه بحيث انه انت تستخدم اسم جابكا، بس انت فعليا عم تشتغل تحت هيدا الاسم، اسم جابكا. فانت لما بتيجي بتطلب منتج من بيبسي، نحن كشركة بنطلب لك هيدا المنتج بكميات كبيرة، فأنت فعليا بتقدر تنافس السوبر ماركتات الكبيرة. عشان هيك بتلاقي جابكا أسعارها مناسبة. أي نعم هي بتضل في بعض الأحيان أو في معظم الأوقات بتلسه أغلى شوي من السوبر ماركتات الكبيرة، بس صدقني بسبب هيدا الأكشن اللي عملته جابكا أو هيدي الشركة اللي هي CVC قدرت تنافس وتخلي تواجد اللي هو شو للاشخاص اللي هو الانديفيدوال انفستمنت، اللي هو انا بدي اروح افتح سوبر ماركت صغير، بروح باخذ تصريح من اسم جابكا، بشوف بدفع لهم شيء سنوي او شهري، بس هيدا السوبر ماركت تبعي انا اللي بتحكم فيه، بقدر نافس السوبر ماركتات الكبيره، بقدر احط البضاعه اشتريها باسعار مناسبه بحيث تقدر تنافس السوبر ماركت الكبيره، ما حاضطر انه احط ضعف الاسعار بس لانه ماني عرفان اشتري المنتج بسعر مناسب. فهيدا السوبر ماركت جابكا خلينا نروح حاليا فتح مصدر او فتح محل كتير فكرة ذكية له، خلينا نروح ونتفرج مع بعض عليه ونوريكم معلومات اكتر عنه. يلا سي يو. نحن هلا وحده قدام وحده من اكثر السوبر ماركتات هون شهرة في بولندا، حتلاقوا لها افرع كثير بكل مكان في بولندا من شرقها لغربها شمالها لجنوبها، هي اسمها جابكا. بس خلوني لكم انه هاي سوبر ماركت صغيره، يعني مش من حتفوت عليها حتفتكر نفسك بمول او سوبر ماركت كبير، بالعكس هي سوبر ماركت صغيره. نحن هلا قدام وحده من افرعها، بس هيدا فرع جديد فاتح بالسيتي سنتر، ولو حتلاحظوا معي ورانا مكتوب الاسم تبع الجابكا مكتوب بطريقة مختلفة. ممكن إذا تشرح لكم ليش مكتوب بطريقة مختلفة. So is why it's written by different way this part from Jabka. So generally Jabka written by B in the middle means frog, small frog, and this is name of the whole chain of all supermarket. But this one particularly is called Jabka by double P in the middle because it's connection between Jabka, frog, and Apka, which in Polish means like application. So because this shop is so digital, they call it a little bit different. طيب كيف تشتغل هاي الابليكيشن؟ مثل ما انكم شايفين اذا اوريدي عندها تطبيق على التليفون، هنروح على التطبيق في مثل QR كود لازم تفتحه بالتطبيق تبعك، بعدين مفروض اذا تحط البين اوكي، بعدين مثل ما انكم شايفين بيكون في QR كود، هذا QR كود
بتروح عند البوابة وبتعمل له اسكان. أول ما تعمل له اسكان المفروض الباب فتح. سوبر ماركت كتير ذكي، كل شي بتشتريه بيخصم سعره عن طريق التطبيق والسنسورات في المكان. في أي شي بدكم تشتروه أو أي شي بتلمسوا بتاخدوه من مكانه. إذا غيرتوا رأيكم حبيتوا ما بقى بدكم تشتروه لأنه أنت متى ما حركته من مكانه بيخصم لك حق. مشان تراجعه لازم، أو مشان ما يخصم لك حقه لازم الشي اللي أخدته تراجعه مكانه بالضبط، مشان السنسور يعرف إنه هيدا الشي رجعته مكانه بالضبط. أول ما تخلص شراء وتطلع من المحل بيجيك إشعار على التطبيق اللي بإيدك. لو في أي مشكلة بتقدر تتواصل مع خدمة العملاء. لهون بتكون حلقتنا لهذا اليوم خلصت. يا رب تكون فكرتنا جديدة عجبتكم. لا تنسوا دائما لايك واشتراك يلي هو سبسكرايب. See you.